حبيبي يا رسول الله وعشقي يا نبي الله، صلاة وسلام الله عليك يا حبيب الله. فسبحان الذي أجرى شعاع الشمس والأفلاك، وسبحان الذي أعطى من الإعجاز ما أعطاك، فإن الخير في مسراك ونفسي ترتجي لقياك حبيبي. هذا البرنامج برعاية مؤسسة المهند للأعمال الخيرية، صدقة جارية على روح المرحوم بإذن الله تعالى مهند محمد منتصر. وسلام الله عليك يا حبيب الله. السلام عليكم، يا أهلا بيكم، ازي حضراتكم؟ كل سنة وانتم طيبين. في برنامجنا قدوتنا هنطلع لحضراتكم وصفة عملية مع كل نبي من الأنبياء كيف تبني الحياة بلبنات البناء القويم، بناء النبوة، وكيف بعد هذا البناء نضع الزينة بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم وبفعله العظيم. اليوم نقف أمام هذا الصرح العظيم لنتعلم كيف نصلح الأرض ونعيد الخير في هذه الأرض والحياة إلى هذه الأرض. منهج الإصلاح الشامل ودعوة الصلاح الكاملة مش منهج مستورد من بره ولا حاجة، لا، ده منهج جاي من القرآن ومن خلال الأنبياء، أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. هيا بنا ننتقل إلى رحاب الشيخ الوقور يسري عزام لنتناول معه قضية من أهم القضايا المجتمعية، قضية الإصلاح. مولانا أهلا وسهلا بك. أهلا بحضرتك يا سيدنا. ربنا ذكر في القرآن الكريم الإصلاح في أكثر من 170 آية أو 170 مرة بأساليب متنوعة. نعم. وسياقات مختلفة، بل إن ربنا سبحانه وتعالى جعل نفسه مع جلاله وجلال قدره وكمال وجوده هو أول المصلحين وقدوة دعوة الصالحين، لأن ربنا سبحانه وتعالى قال إن الله لا يصلح عمل المفسدين. نعم. وجعل شعار الأنبياء إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. دعوة الإصلاح، محاربة الفساد في الأرض، ركن من أركان الدين، ربنا قدمه على شهادة التوحيد والصلاة والصوم والزكاة والحج. طيب إزاي حضرتك شايف الكلام ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على إمام كل راكع وساجد وعلى آله وصحبه وكل عابد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها وفهما يا رب العالمين، اللهم آمين. أما بعد، الأنبياء جميعا بعثهم الله جل وعلا لأجل الإصلاح. نعم. ما من نبي أرسله الله سبحانه وتعالى إلا وأمره أن يصلح قومه. صحيح. وأن يأخذ بأيديهم من الضلال إلى الهدى. صحيح. ومن العنة إلى الصلاح والإصلاح وإلى الرشاد. نعم. فمثلا يقول الله سبحانه وتعالى على لسان سيدنا هود، يقول لقومه فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. ليه؟ يعني إيه لعلكم تفلحون؟ أي ليصلحكم الله جل وعلا. تمام. ورب العزة سبحانه وتعالى يقول على لسان سيدنا شعيب وهو يخاطب قومه ويخاطب مدين إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. أي أن الله سبحانه وتعالى هو الذي يوفقني لإقامة الإصلاح بينكم. صحيح. حتى سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم نزل عليه القرآن يقول لنا إيه في القرآن؟ لا خير في كثير من نجواهم. أيوة. إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. يقوم سيدنا النبي يترجم الكلام ده يقول لك إيه؟ ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. لو واحد بيصلح بين اتنين يجوز له أن يكذب لأجل الإصلاح، ودي من الأشياء التي يباح فيها الكذب لأجل الإيه يا مولانا؟ لأجل الإصلاح.
طب شوف بقى موقف تاني في القرآن، لو أن الزوج والزوجة بينهما خلاف نعمل إيه؟ فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. إن يريد إصلاحا، دي المهمة. يا سلام. إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. ده في حاجة هنا. عند سيدنا شعيب قال إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. وعند أمة سيدنا النبي إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما، وكأن الإصلاح بينه وبين التوفيق علاقة وثيقة. يعني سيدنا نوح كمان يا مولانا، ما هو ضحى بعمره كله وفضل طول عمره يصلح في الناس ويدعوهم إلى الإصلاح، ومع ذلك ما كانش منهم إلا أن استهزأوا به وسخروا منه. وبعدين ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. ده الكلام ده بعد كم سنة؟ بعد 950 سنة. صحيح. الرب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. صحيح. لذلك يا مولانا في القرآن الكريم رفع الله العذاب عن القرى لأن فيها من الصالحين ما فيها. نعم. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. مش صالحون كمان. نعم. مصلح. طالما أنهم يصلحون بين الناس يقوم ربنا يرفع العذاب بإيه؟ بالعبد الصالح والإصلاح. نعم. احنا عندنا نبي من الأنبياء اسمه أصلا مشتق من الصلاح. سيدنا صالح كان اسمه عنوان للصلاح، لأنه كان صالحا ومصلحا في الدنيا وفي الآخرة، وكان من الصالحين ونادى بالإصلاح العمراني. فالإنسان من حقه وواجب عليه أن يكون له بيت يهنأ فيه، ومن حق الأطفال أن يستقروا في بيوت طيبة يلعبون فيها ويمرحون. شأن هؤلاء الأطفال كشأن غيرهم من أبناء البلد الواحد، فلم يحرم العديد من الناس من حق السكنى، فيقطنون أو يجلسون في بيوت رثة أو يتشتتون في أماكن أخرى أو يعيشون في أوهام الديون والبنوك. ولكنه قال في النهاية واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. مش كده وبس، ده الأنبياء كان كل واحد منهم يوصي الآخر بالإصلاح. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. نعم. وربنا يقول لسيدنا النبي في القرآن والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. طب احنا عندنا كمان قدوة المصلحين على مستوى الأنبياء والمحارب للفساد المالي هو نبي الله شعيب عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام، والذي نادى بالإصلاح الاقتصادي ونهى عن الغش وأكل مال الناس، بل أمر يا مولانا كمان بالشفافية في توزيع الثروة والمال لأنه حق للجميع. فقال إنه لابد من المراقبة وتوزيع المال واستثماره ليأكل ويهنأ الكل وينعم الجميع. قال إيه بقى في الآيات المشهورة في القرآن الكريم؟ قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. سبحان الله العظيم. يبقى كل الأنبياء يدعون أقوامهم للصلاح وللإصلاح. طب شوف الآية القرآنية ربنا يقول يا مولانا إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. نعم. واتقوا الله لعلكم ترحمون. وسيدنا النبي يقول في حديث الصلح خير. وفي القرآن والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا خير لكم. يبقى ده إن دل يدل على أن الله سبحانه وتعالى يحب من عبده الإصلاح ويتولى الصالح. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. نعم. فالصالح والمصلح والذي يسعى للإصلاح في الأرض في معية رب الأرض سبحانه وتعالى. احنا عندنا سيدنا موسى يا مولانا كان صاحب العدالة الاجتماعية،
هو نعم. النبي الصابر الصامد المصلح المخلص. لما نشوفه ازاي وصى أخوه هارون، وهو الذي أراد أن يتفرغ للقاء ربه 40 ليلة. احنا بنتكلم عن هارون والكل نعم. يعرف من هو هارون، ومش معقول أنه يفسد ولا يظلم ولا يتكبر ولا يتعالى ويتربع على عرش بني إسرائيل. فربنا سبحانه وتعالى يقول لنا في القرآن ما أوصاه له أخوه. فسيدنا موسى يقول لأخوه هارون إيه؟ وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. نعم. وكذلك وعد الله سبحانه وتعالى الصالحين في القرآن بالمعية وبمرافقة سيدنا رسول الله. شوف الآية الجميلة: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يبقى أنبياء ربنا أفنوا أعمارهم من أجل الإصلاح والصلاح وباعوا أرواحهم فداء لرضوان الله. عندنا سيدنا زكريا وسيدنا يحيى استشهدوا في سبيل الإصلاح، وبعد كده خلفهم سيدنا عيسى عليه السلام الذي كاد أن يصلب لولا أن نجاه الله وقوفا مع دعوة الإصلاح. وجاء في النهاية سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو للإصلاح الشامل أخلاقيا وسياسيا واقتصاديا واجتماعيا، والذي رباه ربه فقال لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. هيا بنا نصلح الكون من حولنا. شكرا لحضراتكم وشكرا لذلكم العالم الجميل فضيلة الشيخ الجليل يسري محمود عزام. شكرا جزيلا يا مولانا. شكرا موصول لكم يا سيدنا، جزاكم الله خير. وكمان بشكر متابعينا على صفحة برنامج قدوتنا على فيسبوك بهذا الكلام الجميل الذي يأسروننا به كل ليلة من ليالي شهر رمضان المعظم. وأشكر أيضا المهندس الدكتور محمد منتصر على رعايته لهذا البرنامج، والشكر كل الشكر لحضراتكم. ومن أراد أن يترك في الناس علامة فليقابلهم على وجهه ابتسامة. ها هو محمود الأبيدي يحييكم، ومن على منبر برنامج قدوتنا أقول لحضراتكم في أمان الله، مع السلامة. هذا البرنامج برعاية مؤسسة المهند للأعمال الخيرية، صدقة جارية على روح المرحوم بإذن الله تعالى مهند محمد منتصر. وسلام الله عليك يا حبيب الله.